السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا، مرحبا بكم في القناة. اليوم كما كتشوفوا مشيت للبادية عند العائلة نبدلو الجو شوية، وقلت علاش لا نصاوب لكم من هنا واحد الفيديو. نصاوب لكم ان شاء الله وصفة الكنافة على الطريقة التركية بالجبنة. وهاد الكنافة كتجي لذيذة بزاف وغادي نطيبوها ان شاء الله على العواد. ودابا على بركة الله غادي نمشيو نجيبو شي دويرة نجمعو شوية ديال العواد ونمشيو باش نطيبوها ان شاء الله. نتمنى الفيديو يعجبكم. بركة ندير واحد شوية هنايا. أول حاجة ضروري نديرو هاد النجم هذا اليابس، بغيت تشدنا فيه العافية. يقرب يشد ولا نديرو شوية العواد نستفهم. دابا مشاهدينا العافية شعلات. أول حاجة خد ندوب الزبدة، ها هي نخليها تذوب ونمشي باش نبداو نوجدو. صافي مشاهدينا الزبدة هي دابت، غادي نحيدوها. السلام عليكم مشاهدينا. أول حاجة غادي نبداو في الكنافة كنحتاجو العجينة الكنافة، ها هي على الشكل هذا. غادي نوريكم ان شاء الله واحد الطريقه اللي تصاوبها في الدار. غادي نحتاجو تقريبا واحد 250 غرام ديال فرماج موتزاريلا. غادي نحتاج تقريبا هنا باش نصاوب السيرو او ما يسمى بالقطر تاع باش نسقيو الكنافه. عندي واحد 2 كيسان ديال السكر، عندي تقريبا واحد 4 المعالق ديال السنيده، عندي هنا واحد شويه الماء الزهر، شويه القرفه، عندي هنايا شويه البيستاش للتزيين، عندي هنا تقريبا واحد 80 غرام ديال الزبده دايبه، عندي هنا تقريبا واحد شويه ديال الزبده غادي ندهن به المول ديال الكنافه. اول حاجه غادي نشدو الكنافه ونقطعوها، نحاولوا نحلوها منا التقطيع ديال الكنافه على هذا الشكل هذا. انا ما كاين اللي تيقطعها بزاف، انا كتعجبني تبقى شويه طويله. غادي ندير الزبده، غادي ندير تقريبا واحد شويه ديال السكر تيعطيها واحد التحميره كتجي اللون محمر. صافي تنبدا على نديرها مزيان باش تشرب الزبده بهذا الشكل هذا. دابا مشاهدينا من بعد ما دهنت الكنافه بالزبده كامله، جبت الطاوه درت ليها واحد شويه ديال الزبده. دابا على بركه الله غادي نمشيو باش نحضروا. اول حاجه كنشدو نديرو واحد شويه ديال الكنافه بهذا الشكل هذا ونديروها مزيان نستفوها كتشوفوا. بهذا الشكل هذا نحاولو نضغطوها مزيان. نزيد انا واحد شوي ونبدا نضغطها. نجي مثلا شي طبسيل ولا شي غادي نجيب الفرماج موزاريلا نديرو كاملو
دابا نبداو نكملو الفرماج نحاولو ما نجيبوش، نخلي واحد شويه الجناب ما نقيسوهمش بالشكل هذا. ندير واحد شويه مزار شويه نسمو فيه صافي. ونكملو دابا الكنافه. هاد الكنافه هادي هي التركيه على الطريقه التركيه، وكاينه الاخرى ديال بالقشده حتى هي كتجي زوينه. صافي حلو مزيان، خرج الجنواني. استمر على هذا الشكل هذا. نضغطوها مزيان. مشاهدينا غادي نديرو الكنافه فوق العافيه، وهاد العافيه خصها تكون مهيله. الى كنتو كتدخلوها الفران حاولوا تنقصوا عليها. انا هنايا غادي نبقى ندورها على هاد الشكل هذا غير بشويه، العافيه مهيله هنا. ومن بعد نحس بها انها طابت، يبداو الجناب تيتحمروا، غادي نشدها ونقلبها. انتم مشاهدينا هي كتشوفوا الجوانب ديالها انه بدا تيحمر صافي، وغادي نقلبوها دابا. مشاهدينا غادي ندير هنا 2 كيسان ديال السكر نديرهم هما الاولين. غادي ندير تقريبا كاس ونص تاع الماء، ها هما. نجي قريفه القرفه العويدات، واحد شويه ديال الزهر، وغادي ندير واحد 2 حامضات، وندير هادو ديال الزهر تا هما نديروهم، ونمشيو نحطو فوق العافيه. كما كتشوفوا دوك النبيلات اللي بداو، منين نشوفوهم صافي نعرفوا ان القطر ديالنا موجود، صافي نحيدوهم العافيه. ودابا مشاهدينا من بعد ما طابت الكنافه ها الشكل ديالها كتيجي زوين وفي هذا اللون هذا مذهب. ودابا غادي نشدوها، غادي نسقيوها بالسيرو اللي صاوبنا. هنا الكنافه عندي بارده، ولكن السيرو سخون، ما خاصهمش بجوج يكونوا سخان. وغادي نبدا نسقيها حتى تشرب هذا السيرو مزيان. وهذا السيرو جا زوين منسم بالقرفه وما الزهر والحامض، تيعطيها واحد الاضافه زوينه. وغادي نزوقها بشويه ديال الفستق، ممكن تستعملوا هنا الى عندكم اللوز او الكريكات، هو كيجي زوين. وغادي نقطع واحد الطريف نشوفوا الشكل ديالها، واحد الريحه كتجي زوينه. نتمنى مشاهدينا هذا الفيديو يعجبكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه. وبصحة وراحة مشاهدينا.